شكرا طبعا اليوم. طبعا انا ادري قلت لكم راح اسوي فيديو دومينج، بس للاسف الفيديو تاخر يقولوا الكت احسن ما ادري شنو، فانا ما عرفت بين وللاسف ما نزل الفيديو شباب. فانا راح اسوي لكم فيديو تشيبس، واتمنى ما يقول لي الملكيه عبر راح اطيح حظه اذا قالوا بعد الملكيه. شباب اليوم ويانا تشيبس سين مال دونا. شباب انا استلمت من الموقع طبعا شو اسمه تبلى الكرتون فطلعت منه اسرع، وقالوا هاي هديه بسرعه. طلع اهم شيء الهديه. خلينا نشوف نفتحها هسه لو بعد القيام، قصدي بعد الفيديو. انا نقول هسه خلينا نشوف. سماعات شباب، سماعات الله يفيدك. سمعت الجلال مش تدري سماعات. وانا ما كاكاو حاطين بيها غير هدية، من فين حاطين بيها غير هدية. يلا اليوم راح ناكل لنا شيبسين ربح الحمضات. كما تتوقعون جبنا بيبسي، يعني البيبسي يخفف من الحموضة طبعا شوي. اليوم ثلاثة راح نفرغهن. حكي كل شباب اعتقد راح نسرح الفيديو. واي شباب تبدل بيبسي. تبدل بيبسي يا عيال. اليوم انا راح اول كبسة من الليمون كما ترون. طبعا يمكم طبعا سماوية بس يمنا كلها ليمون. العبارة عن اصفر، يمكم اصفر هذا فاتح بس يمني طاخ. شوي حامض خلنا نبدأ. يلا شباب ناخذ الشوكولاتة طويلة بحيل. ما يفيد البيبسي مثل البارحة، ما يزيد الحرارة بيبسي يزيد الحموضة. ليش جاي بقعد افقعد بغضني. دخلت اصلا شباب دخلنا البيبسي قاعد يفور الشيبسة يفورها ويصعد هذا تفور وقاعد يصير بحال حامضة اكثر. الجوز ما متبين كمية الحموضة حاطيها.
وصلت وحدة. شباب شوية ما أخسر وهو بحال حامض قام يرجعني هنا وشق لساني، طبعا وحدة جرحت لساني كلها. فزت بالتحدي شباب، كملنا الكاسة الكاملة، كملناها كلها شباب. نسخن شوي طبعا بالفيديو الجاي راح يكون تحدي الاندومي ان شاء الله. ويعني اذا راح يطلع غيره ما راح اسوي. لا تنسوا لايك، شكرا على المشاركين، ومع السلامه.